حين كنت بتفريغ المرحاض على الطائرة قد تظن أن النفايات تسقط مباشرة إلى السماء، لكن هذا ليس ما يحدث. تستخدم مراحيض الطائرات نظام تفريغ وليس خزان ماء مثل تلك الموجودة في المنزل. عندما تقوم بالضغط على زر الطرد يتم سحب النفايات عبر أنابيب محكمة الإغلاق بسرعة عالية وتخزينها في خزان خاص في مؤخرة الطائرة. يمكن لهذا الخزان أن يحتفظ بجالونات من النفايات من مئات الركاب. بعد الهبوط يقوم طاقم الأرض بتوصيل خرطوم وضخ كل شيء إلى شاحنة مغلقة، ولكن إذا حدث خطأ ما مثل التسرب أثناء الطيران يمكن أن يسقط النفايات المجمدة من الطائرة ويطلق عليها الجليد الأزرق. نعم، إنها تسقط حرفيا من السماء، وقد أصابت منازل الناس من قبل.